بسم الله الرحمن الرحيم. الأسباب التي جعلها الله سبحانه وتعالى أسبابا إما أن تكون شرعية وإما أن تكون طبية. فالشرع ما جاء في القرآن والسنة، كمثل العسل جاء في القرآن، وماء زمزم جاء في السنة، والحبة السوداء جاءت في السنة، وهكذا. وأما الأشياء الطبية مثل العلاج الفلاني والعلاج الفلاني ينفع للمرض الفلاني، فهذا جاء به الطب واستقر الأمر عند الأطباء في ذلك. لكن ما لم يأتي به القرآن ولا السنة ولم يقل به الأطباء فإنه قد يدخل في دائرة المحرم وقد يصل إلى الشرك. مثال ذلك الإسورة النحاسية التي توضع على اليد، من الذي قال أنها نافعة أو أنها سبب؟ لا أحد، لا في القرآن ولا في السنة ولا الأطباء، ولم يثبت ذلك في أي مؤتمر أو بحث أو غير ذلك أو جمعية طبية أثبتت ذلك، فإنما هي وساوس وخيالات أبدا لا تصح، لذلك لا يجوز لبسها.